صباح الخير، كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. عرفتوا يلاه فقت انا دابا 6:30 د الصباح. هادي غادي نمشي نيشان للكوزينه باش نوجد ال lunch box لولدي. هذا هو حالنا ملي كتبدا القرايه. نوجد ليه ال lunch box باش يمشي يقرا، وديك الساعة نكمل معكم النهار. جيت نيشان بديت بالبطاطا. هاد البطاطا كنشدها كنقطعها مربعات وكنديرها تسلق، ومنين كتسلق ديك الساعة كنسوطيها في المقله مع شوية الزيت وكندير فيها شوية العطريه. المهم كتعجب ولدي، داكشي باش قلت نديرها ليه اليوم، حيت اليوم ما دايراش ليه شي حاجة. اليوم غير غادي نسخن ليه واحد الدونات خديتهم ليه من بيم ديال الدجاج صافي، وهاد البطاطا هادي البطاطا كتسلق. وجيت نقاد ليا انا الحامض والماء سخون، هذا ضروري كنشربو قبل الفطور. صافي ولفت دابا تقريبا عام، ضروري قبل ما نفطر كندير الحامض الماء سخون، كنبدا به هو الاول، وديك الساعة كنفطر به. في الاول كنديرو على حساب، كنت كنشربو على حساب باش نضعف. دابا صافي وصلت للوزن اللي بغيت وبقيت كنشربو، صافي تعودت عليه، لقيت فيه راحتي، بقيت كنشربو ديما. صباح الخير، كصبحتوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. نمشي نشرب الحامض ديالي ونرجع لكم. انا هاد الحامض ماشي كنديرو على قبل باش نضعف ولا على قبل الريجيم ولا، صافي ولفت، خصني في الصباح نبدا بالحامض والمسخون، عاد من وراها بشي ساعة نفطر. يلا نمشي نشرب الحامض ديالي ونرجع نكملوا ال lunch box. السي راكان صورت لكم الروتين ديالي الصباح اللي كندير لوجهي. الساعة ما كانتش الكاميرا خدامه في داك الوقت، فجيت نشوف ديك اللقطة ما لقيتهاش. المهم انا غادي نعاود نشاركها معكم، واخا هكا غير تصاور، ماشي بحال الفيديو الاول كنت كنغسل وجهي وكنبارطاجي معكم. المهم ماشي مشكل، هذا هو gel nettoyant اللي كنغسل به حاليا وجهي. صراحة زوين، كيخلي الوجه رطب ما كينشفوش. بالنسبة لل crème hydratante كندير دابا حاليا هذا، انا كندير CeraVe، وهذا قالت لي واحد البنت خدامه في مرجان، اصلا تا هو كيتباع في مرجان، قالت لي خديه على حسابي راه زوين الوجه. المهم خديته وجربته، صراحة ما كاينش فرق بينه وبين CeraVe، نفس الحاجة كيديروها بجوج، وعجبني ورخيص، المهم ما غاليش. l'écran اللي كندير من يامات القراية، عرفتي هاد l'écran شحال وانا كنديرها دابا، راه جاية لشي 17 عام بحال هكاك، ومازال لدابا كنجرب وكنرجع ليها. الصراحة ما لقيتش بحالها. وبالنسبة لل toner اللي كندير انا لشعر لوجهي هو ما ورد ندور ثانية ونرجع ليه الصراحة. ايوا صافي هادشي اللي كندير لوجهي في الصباح. جيت نطلع على البطاطا لقيتها صافي تسلقات، طفيت عليها ومشيت نصفيها مزيان من الماء حتى ما تبقى فيها حتى قطرة ديال الماء، وديك الساعة نديرها في المقله. صافي كندهن المقله بشوية الزيت ولا الزبدة، المهم اللي بغيتي. كنخليها حتى تسخن مزيان، وديك الساعة عاد تندير البطاطا، كنحك فيها الثومه. انا اي حاجة كنطيبها لولدي كندير فيها شوية الثومه، هو كيعجبو داك المذاق ديال الثومه. صافي وكندير شوية العطريه، شوية التحميره، شوية الخرقوم، شوية البزار. من وجدت ليا البطاطا خليتها تبرد، وجيت هنايا نطيب هاد الدونات اللي قلت لكم ديال الدجاج، كيتباعوا في بيم، هما مذاقهم زوينين، ولكن قلت هذه هي اخر مرة غادي نشريهم لي، غادي نبقى انا نصايبهم. صافي المهم درتهم، غادي ندخلهم للفران، غنشعل عليهم من الفوق ومن التحت ونخليهم حتى يتحمروا مزيان ونطفي عليهم. ولدي فاق جاني شان عندي الكوزينة. صافي دخلت هادو للفران وغادي نمشي نقاد ليه ال lunch box ديالو في les boîtes ديالهم. دابا 8 هي هادي، كنفطر راكان. ونبدل ليه حويجاتو، يا ديك بحرا يمشي مع 9. صافي حطيت ليه غير دوك les donuts وهاد les biscuits وما درتش ليه البطاطا، خليه حتى يجي وياكلها، حيت بان ليا هادشي كثير وانا ما كنخليهش بزاف، مع الوحدة كنمشي نجيبو. صافي درت ليه غير دوك ال donuts و biscuits دانون بنانه وصافي. وجيت نوجد ليه حويجاتو اللي غادي يلبس. هادشي اللي وجدت ليه اليوم. كاينه اليوم الشميشه وشوية الصهد، ها هو كاعي كنضحك فيه، ما ضحك غير بزز. في وصلته هنايا نازله من l'école، عرفتي خليته كيبكي ديما بحال هكا، فاش كنوصلو كنخليه كيبكي، مازال ما ولفش ليا. مشيت نيشان للبيم نشوف شنو كاين. صراحة هادشي اللي كاين، كنت باغا ناخذ شي حاجة راكان ما لقيت والو، لقيت هادو غير ديال البنات تقاشر، بغيت ناخذ ليه شي حاجة كلشي كبير. المهم اللي عنده البنات راه كاينين هادوك زوينين، الالعاب ما عجبونيش. صافي خديت هادشي اللي خاصني، بسكوي حليب وداكشي اللي خاصني وجيت. صافي خديت هاد موتزاريلا كتعجبني، فيها لوغو ديال لي دام، هي اللي كنخدمها، هي اللي كنخدم بها، كيعجبني المذاق ديالها. الحليب مازال عندي زدت يطرو. هاد البسكوي كيعجبني على قبل ولدي المدرسة. صافي وجيت ندير ليا الفطور، يلا غاد نفطر انا. صافي درت غير توست بالفرماج، كيجي بحال هكا زوين، كنديرو في البانيني كيجي زوين. صافي هو وقهوة وغادي نمشي، واخيرا غادي نجلس مع راسي ونتسنطر راسي ونفطر على خاطري. صافي جلست كنفطر وجماعه مع ماما. ايوا صافي نفطر ونرجع لكم. عرفتوا بقيت شاده اجمع مع ماما، حطيت الفطور صافي وبقينا جماعين، بقينا حتى جيت نشوف الساعة لقيت وصلت الوحدة، ما درت والو، بقينا غير جماعين. ايوا صافي وانا نوض بجريه نمشي نجيب راكان، حيت ما كنخليهش بزاف، حدو واحد 3 السوايع وكنجيبو، حيت بحرا يولف بشوية بشوية. اصلا دابا ما كيمشي غير بزاف، كيبقى يبكي وما تيبغيش يمشي، داكشي باش قلت نجيبو بشوية شوية حتى يولف. ايوا صافي انا عاد جيت مشيت جبتو، عرفتي شنو لقيتو ناعس، منين ديتو هو ناعس. الناس تيمشيو يقراو وانت كتمشي تنعس، ها؟ ايوا صافي دزت، صافي من تمايا دزت عند مول 5 دراهم، واخا راه حتى حاجة ما ب5 دراهم غير مكتوبة وصافي. خديت من عنده شي حاجة، انا نوريكم اش خديت. المهم هادو خلاص راه معروفين دايرين 5 دراهم. هذا هادي شنو اخر اللي كاع ليا. خديت هذا الخبز ديال برجر، كنحتاجو على حساب ال lunch box، راهم داير 6 دراهم باش خديتو. خبز ديال الطوست، عرفتوا شنو هاد الخبز ديال الطوست؟ ما بقيتش كنلقاه كاع، كنلقى هذاك ديال الدقيق ال complet، ولكن هذا ديال الدقيق الابيض ما بقيتش كنلقاه. المهم كنشري على برا، كان كيبغي الساعة ما كنلقاهش، لقيت عنده وحده خديتها صافي، وحده اخرى من هادي. شنو هنايا شنو خديت؟ هنايا خديت السكر، ويلي هذا كاع تخوى، هذا عصير خداه تما راه كانوا ما شربوش غيحلوه صافي. هذا اوني والخل وصافي. صافي هنايا ما عرفتش شنو وحده هنايا، كتخرجي على حاجة تتصدقي دايزه لبلايص اخرين. انا غادي نجيب غير كان من l'école صدقت خاسرة الحصيصه اللي عندي وجاية. صافي وثلاثة القراعي د الماء، قراعي د الماء على قبل راه كان كيديهم معاه للمدرسة، وحيت ما كنعطيهش الماء ديال الروبيني. وهادو كانوا فيهم هادوك اللي بحال الجيكس باللوان، الساعة راه كان ما تيخلي حتى حاجة، حتى حاجة ما تيخليها كلشي. وصافي هادشي اللي OK. نشوفوك شنو رديتي معاك من المدرسة، شنو كليتي. غنزبدا جوج قراعي د الماء من هادو حيت كيشرب الماء بزاف، شرب وحده رجع وحده. نشوفوا هنايا اشنو هنا، كنت دايرة ليه جوج بسكوي، رجع شوية. نرجع غير شوية. شوفوا واش راسكم تتفرحوا منين كتلقاوهم كلاو. هادي عمرتها ليه بهاد ال nuggets، هادو كيجيو على هاد الشكل اللي صورت لكم، راه وريتهم لكم، كناخذهم من بيم. رجعت غير وحده. ايوا صافي، هادشي اللي دا، وكلا دانون وبنانه ما رجعوش. صافي، هادشي اللي كاين. صافي، جيت هنا كنوجد sauce tomate على قبل البيتزا، حيت كيما شفتوا، شوفوا البوطه كي رديتها بالزعتر. كيما شفتو قبيلة بقيت صافي ديت l'école وبقيت جماعه، ما درت لا غدا لا حتى حاجه. صافي، قلت نوجد ليه بيتزا دغيا، هو اصلا كيحماق على البيتزا. دغيا بالزربه، عندي la pâte موجوده، كلشي، غادي نوجدها ليه ونحط ليه البطاطا اللي بقات الصباح ما عطيتهاش ليه يديها معاه، وصافي وينعس. ما غاديش نقدر نصور كلشي حيت ما عنديش الوقت، خصني دغيا نوجد ليه باش يتغدى، باش ينعس شويه، يرتاح واحد الساعة باش يفيق وينعس ثاني بالليل بكري. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. صافي، هما بيتزاتي عمرتهم دغيا، وجدت داك sauce tomate. صافي، درت فوقهم الطون ودرت فوقهم fromage mozzarella، هذيك اللي فيها le goût de ليدام، زوينه، تعطي واحد المذاق زوين. ايوا صافي، نحطها في الفران توجدوا، نعطيه يتغدى ونرجع لكم. بغيت ندير واحد الماسك لشعري ونشاركو معاكم. ايوا صافي، دابا نعست ولدي، عاد مشيت هزيت هاد الماسك بغيت نديرو لشعري. شنو عندي هنا؟ الروز وزريعه الكتان والزنجلان. كنشدهم كنسلقهم حتى كيتسلقوا مزيان وكنحطهم في شي بواطه هكا، تنخليهم. وقت ما كنبغي ندير منهم كنهز وكنطحنهم مع اوراق السدر، كنطحنهم في ال hachoir حتى كيولي كريمي وكنديرو لشعري. المهم، هذا راه النص كنت درتو المرة اللي فاتت وبقى النص غنطحنوه دابا. المهم، انا غنطحنو معكم ونوريكم. انا راه شعري صافي ما بقيتش كنتهلا فيه حتى مشى ليا كامل. يلاه دابا رجعت بغيت نولي نبقى ندير ليه الماسكات، وهذا يلاه بديت، هادي المرة الثالثة اللي غادي نديرو فيها. وباين زوين حيت راه ما فيه حتى حاجة اللي خايبه. فيه الروز زوين للشعر، زريعه الكتان زوينه، الزنجلان زوين، واوراق السدر زوينه. وتقدر تزيدي شي زيت بحال زيت ارغان، زيت الكوكو، زيت الجوجوبا ولا زيت الخروع. المهم زيدي شوية من شي زيت. المهم، انا دابا غادي نجربو معاكم ونوريكم كيفاش غادي نصايبو. ها هو اللي وريتكم قبيله، غادي نشدو غادي نديرو في ال hachoir. دابا ندير هادشي اللي بقى ليا كامل. صافي، وغادي نطحنو حتى غادي يتطحن، وغادي نزيد عليه زريعه الكتان ونعاود نطحن. باش ديروا زيت الزيتون، زيت ارغان، زيت الخروع، اي زيت. انا هنا غادي ندير زيت الجوجوبا. المهم، ديروا 3 المعالق بحال هكاك ديال زيت الجوجوبا. انا درت غير 2.5 حيت اصلا صافي تقاده. صافي، وغادي نمشي نطحنو ونمشي. يا صافي، ها هو منين تطحن تيولي كريمي. انا غادي نخويه ونرجع. ايوا صافي، المهم ها هو الماسك ديالي، غادي نمشي دابا نديرو. صافي غنمشي نعس واحد شويه، نخليه في شعري 3 السوايع، نمشي نعس شوية انا نرتاح، ومنين نفيق ديك الساعة وندوش. يلا المهم باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف، حيت بان ليا راه طولت عليكم اليوم بزاف. صافي تهلاو في ريوسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.